السلام عليكم البنات الكبيدات الفنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير وعواشركم مبروكه. اللي كنت كنقول لكم هو انني درت الصوت ولكن لقيته ما كتسمعش مزيان، وانا كيسحبني راه كيتسمع شي مشكل في التليفون. المهم اضطريت انني نقول لكم شنو كنقول لكم، على انني انا غندير واحد ال make-up smoky وغادي تمشيو معنا شوية بشوية، يعني ما غاديش نديرو ب les étapes ولكن غادي تشوفوا غير قبل وبعد. وان شاء الله وحنا مستقبلا مع بعضياتنا غادي نحاول ما امكن نبقاو نديرو les étapes وحده بوحده بوحده باش حتى اللي ما كيعرفش كيفاش يدير المكياج يتعلم. المهم دابا كبداية حنا يلا كنديروا بليصتنا شوية بشوية، وان شاء الله من بعد يكون خير. يلا خليكم معايا وانتم غتشوفوا كيف جا وعطيوني رايكم. ديالنا النهائي ديال السموكي هانتوما شفتوا. نتمنى خواتاتي يكون عجبكم ويجيكم زوين. نتمنى خواتاتي البنات يعجبكم وزعما ديروا فحالو، ولا بغات تبدا دير فحالو، وان شاء الله غادي مستقبلا نبقاو نخدموا الطريقة مع بعضياتنا. كيف ما قلت لكم انا ما عنديش اللي يصور، كيخصني يكون عند شي حد، mais انا كندير بوحديتي ماشي مشكلة. المهم فين ما نديرو شي look غادي نحطوه لكم خواتاتي، ولا يحتاج شي حاجة. الحجبان بالمناسبة راه درنا داك السيف، ما درتش الاخرين داك اللي كيجيو carré اللي كيجيو فيهم داك الموقع. ونتمنى يعجبكم خواتاتي. يلا بسلامه، نتلاقاو في فيديو اخر و make-up اخر. شكرا.